الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أبا شريف ولد عقيدة الاحترام سبحان الله والحمد لله ولا إله شباش ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. الحمد لله علي العظيم الصفات سميع السماء كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الامر جليل البرهان رخيم الاسم عزيز العلم رشيد الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الداعي امين اللسان سريع اللسان شديد اللقاء كريم العذاب عزيز السلطان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل ما خلق الله نوري. وقال الله تعالى في شأن رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عقيدة الاحترام سيد محمد الإظهار اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وعلى آله وسلم عليهم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلاة وسلام عليك يا حبيب الله صلاة وسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا سندي مكي مدني قريشي هاشمي سراج المنير نورا من نور الله والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حال من الأهوال مقتهديا. أكرم الخلق مالي من مدود به سعة هو للحال سيدنا بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر ما مدى يا واسع الكريم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وعد عزيز جنان والله شفاش مسعال وعاتي عزيز جنان والله
جمالي ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد النبي القمر لا يمكن السماء كما كان حقه وتدخل وزرك طويل السيد مختصر